كده على المنظر هذا. بدي وحدة، الله يهنيها يا أبي. كيفكن يا أحلى عالم؟ فيديو اليوم رح نبلش نشتغل بوجبات رمضانية على التفريز وجاهزة يا أبي. رح نشتغل سوبرين الدجاج، تابعونا لآخر الفيديو خلينا نشوف طريقة تحضير السوبرين تبعنا لليوم. أول شي عندي هلا نص كيلو من اللحم الدجاج المطحون ناعم. هلا بدنا نحط لهم معلقة ملح، وبدي احط لهم هلا رشة ماجي ورشة زنجبيل ورشة صغيرة كاري ورشة صغيرة فلفل أبيض ورشة صغيرة أوريجانو، ونبلش تحريك. وهلا بعد ما حركناهم منيح، شايفين شلون طلعوا معنا بهالشكل. هلا بدنا نبلش نشتغل بالحشوة. هلا بنجيب زبدية بلاستيك، وعندي هون هلا 300 جرام قشقوان موزاريلا، بدنا نبلش فيه برش. هلا بعد ما برشناهم منيح، شايفين شلون، بدي نزل هلا الذرة فوقه. هلا رح اخلطهم. هلا بعد ما حركناهم منيح، شايفين شلون. هلا انتم بامكانكم تضيفوا فطر، انا ما ضفت فطر لانه ما لقيت فطر بالسوق، الفطر الموجود بالسوق كله مالح، مشان هيك انا ما جبت فطر. فيكم تضيفوا له فطر. طبعا انا هلا رح اضيف شغله تانية هي مكون اساسي وبيعطيها نكهه كثير طيبه، اللي هي الزبده الحيواني. شايفين شلون؟ طبعا انا هلا هي بدي احطها بالحشوه مع جنب. هلا بنجيب سلوفانة كبيرة، شايفين شلون؟ هلا بدي احطها هيك افردها. هلا بنجيب قدر معلقة كبيرة، شايفين شلون؟ قدر معلقة كبيرة بنحطها فوق الشهباية هيك. بدي احطها هيك هلا واكبسها، شايفين شلون؟ وبمدها هيك على قد ما قدرتوا تمدوها مدوها. طبعا انتم فيكم تبلشوا من هلا مثلا تفرزوها لرمضان، يعني هاي الاكله بتلاقوها سهله قبل الافطار دغري بتفتحي وبتقلي. هلا بنحط هاي القشقوان، شايفين شلون؟ هلا بدي اجيب قسم هيك زبده، شايفين شلون؟ قدر حجم هيك، فيكم انتم على ترغبوا الزبده، بنحطها هيك فوقها. هلا بمسك انا هي، شايفين شلون هيك؟ وبلفها عليها، شايفين شلون؟ بتحاولوا هيك تكبسوها هيك بهالشكل هذا عشان اذا في شي طالع يفوت من الحشوة. هلا بنعمل لها واحدة هيك، فيكم تضيفوها انتم هيك بالسكين من الجنب الثاني هيك، شايفين شلون؟ تزموها هيك. هلا بفردها هلا هيك انا، وبعمل لها قلبة هيك، وباخدها هيك، شايفين شلون؟ بعمل لها واحدة هيك بهالزمة هاي، كل قلبة بتزموها. بتشدوها واحدة من هون وواحدة من هون، تطلع قطعة سوبرين على الأول يا أبي. طبعا بنحطها بالفريزر. هلا حنشتغل واحدة تانية نحن مشان نظبطها أكثر، بتشوفوها معنا وما تلبكوا فيها ولا شيء. نحط الشهباية السلوفان، ونجيب معلقة من اللحم، هي قدر معلقة، بنرد بنسكر فوقها وبنكبسها هيك بهالشكل. ها شايفين شلون؟ يعني طريقتها سهلة جدا وما بدها أي العذاب ولا شيء. وهي بدها وحدة الله يهنيها يا أبي. هلا بنجيب القشقوان تبعنا، شايفين شلون؟ نحطهم هيك، ونجيب زبدة نحطها هيك فوقها. طبعا الزبدة الحيوانية هي سر النكهة بالأكلة، تعطيها نكهة كتير خرافية. يعني كتير من الشيفات ما بيستخدموا الزبدة فيها. شايفين شلون؟ هلا بناخدها هيك وحدة بنفردها، شايفين شلون صارت لحالها، يعني سكرت. نقلبها قلبة، بنحط ايدينا هيك هيك مشان شو نبرمها على الطول. نعملها قفلة من هون وقفلة من هون هيك. هي بدها وحدة الله يهنيها يا أبي. خليكم معنا لآخر الفيديو. وهلا بعد ما سويناهم شايفين شلون، هلا بدي احطهم بالفريزر لمدة ساعة أو ساعتين، بعدين بنشتغل فيهم. السوبريمات شايفين شلون؟ طبعا اخذوا سماكة منيحة، خلو تبريد منيح مشان يكمشوا معنا. هلا عندي هون انا كعك، وعندي هون فيكم انتم تضيفوا بيضة، انا ما راح اضيف بيضة، مي على الحل. هلا بنجيب السوبريني، شايفين شلون؟ ننزلها هيك برمة صغيرة بالمي، وبننزلها هيك بالكعك وبنلكها. شايفين شلون شكلها؟ تطلع معي بهالشكل هذا. رح نحطها هون. هلا بنجيب وحدة تانية كمان نفس القصة، ننزلها هيك شوي بالمي، نعملها برمة صغيرة وننزلها هلا هيك بالكعك. شايفين شلون؟ نصفها هيك هلا حرفاتها. رح نظبط الباقي ونرجع لكم هلا. بعد ما زبطناهم شايفين شلون؟ هلا بدنا نبلش ننزلهم بالمقلاية. ها بسم الله. شايفين شلون؟ طبعا درجة الحرارة عندي وسط، لا حامية كتير ولا باردة. قطعة سوبرين، شايفين شلون؟ نحطها هيك يا مع اخواتها. ايش هيك؟ هي بدها وحدة. الله يهنيها يا ابي. فيها على المنظر هذا. هاي بدها وحدة. الله يهنيها يا ابي. إذا حبيتونا من اللايك لا تنسونا. نلتقي إن شاء الله بفيديو جديد. سلام.